المرء يعرف في الأنام بفعله، وخصائل المرء الكريم كظله. اصبر على حلو الزمان ومره، واعلم بأن الله بالغ أمره. لا تستغيب فتستغاب، وربما من قال شيئا قيل فيه بمثله. وتجنب الفحشاء لا تنطق بها ما دمت في جد الكلام وهزله. وإذا الصديق أسى عليك بجهله، فاصفح لأجل الود ليس لأجله. كم عالما متفضلا قد سبه من لا يساوي غرزة في نعله. البحر تعلو فوقه جيف الفلا، والدر مطمور بأسفل رمله. وعجب لعصفور يزاحم باشقا إلا لطيشته وخفة عقله. إياك تجني سكرا من حنظل، فالشيء يرجع بالمذاق لأصله. في الجو مكتوب على صحف الهوى، من يعمل المعروف يجزى بمثله. من يعمل المعروف يجزى بمثله.